من علم الفرنسيين الرياضيات؟ من؟ من علم؟ نحن الذين علمناهم الرياضيات. لا كانوا يعرفون يحسبون. الفرنسيين كانوا يعرفون الفيزياء او الكيمياء، حتى العطور تاعهم هذه la reine d'Hongrie كل شيء منا، من معسكر، من الشيح نتاع معسكر. وكانوا وش من علهم يغتسلوا؟ كانوا هما بروحهم يشهدوا على انفسهم، كانوا les plus dégueu، كانوا اوسخ الناس، ما يغتسلوش، حتى الملوك تاعهم ما كانوش يغتسلوا، الرائحه نتاعهم كانت لا تطاق. شكون علمهم القواعد تاع النظافه؟ هادو اللي راهم يقولوا متحضرين، هادو اللي راهم يقولوا احنا عندنا الحضاره. كذلك اكثر من ذلك. من ذلك، هذا الفرنسيين من انشا لهم الاقتصاد نتاعهم؟ من؟ اقتصاد راسمالي.